السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكل مشاهدينا وحلقة جديدة من برنامجكم بيت دعاء. النهاردة هنقف مع حديث يمكن يكون بعض كده ألفاظه مشهورة بينا وكلنا عارفينه، لكن هو فيه تفاصيل مهمة عايزين نعرفها الأيام دي. حديث النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم. برحب بضيفنا الشيخ أحمد المالكي من علماء الأزهر الشريف. أهلا بك يا شيخ. الله يخليك يا رب، يحفظك ويكرمك ويسترك يا رب. يا رب الستر والصحة لنا جميعا يا رب يا رب. المسلم أخو المسلم، يعني حديث كلنا ممكن نكون عارفينه، عايزين نبدأ بيه حلقتنا النهاردة. الحمد لله، وصلي اللهم وسلم وبارك على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله. تمم اللهم ما به بدأتنا ولا تستبنا، اللهم ما أعطيتنا، اللهم أمين. طبعا في حديث النبي عليه الصلاة والسلام: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلمه ولا يخذله. ده كلام النبي عليه الصلاة والسلام. وإن الرابطة الإيمانية هي أوثق حتى من رابطة النسب. ورب العالمين سبحانه تبارك وتعالى يعني ذكر هذه الأخوة الإيمانية كما في قال الله عز وجل: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم، إلى آخر ما قال الله عز وجل في سورة الحجرات. وقال الله عز وجل: وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. ولذلك يا أستاذ دعاء نجد أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يحث على هذه الرابطة، رابطة هذا الدين العظيم. فكان النبي عليه الصلاة والسلام يقول: المسلم أخو المسلم، لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. كان النبي عليه الصلاة والسلام يقول ذلك قولا ويفعل ذلك فعلا عليه الصلاة والسلام. طيب أنا عشان أحقق هذه الأخوة أعمل إيه؟ قال: لا يظلمه، والظلم حرام. هذا الظلم لا يجوز حتى ولو كان يعني على كافر حربي، يعني إنسان كافر وحربي يعتدي علينا لا يجوز لنا أن نظلمه، لأن الظلم ظلمات يوم القيامة. فما بالنا بالإيه؟ فما بالنا بالإنسان المسلم. ولذلك قال الله عز وجل: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. هذه واحدة. ولا يسلمه، يعني لا يتركه يظلم من الآخرين. هذه مصيبة. يعني احنا حتى أخلاق الجاهلية، تشوفي يعني سبحان الله لما ننظر إلى أخلاق الجاهلية نجد أن أهل الجاهلية كان ينصر بعضهم بعضا، ينصر بعضهم بعضا. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام يعلمنا هذا الخلق العظيم. بيقول: ما ينفعش اللي انت تظلمه ولا تسيب حد تاني يظلمه. طب انت لو شفت واحد بيظلمه اوعى تخذله، اوعى تخذله. ليه؟ لأنه ما من امرئ يخذل امرأ مسلما في موطن ينتقص فيه من عرضه وتنتهك فيه من حرمته إلا خذله الله عز وجل في موطن يحب فيه نصرته. يعني متخيلة تاني الإنسان اللي يخذل إنسان، يخذله في الموطن ده، يعني ينتقص فيه من عرضه، تنتهك حرمته، ومع ذلك أنت تسيبه وتتركه. فيقول النبي عليه الصلاة والسلام: هيجي عليك الدور، بس في الدور هتلاقي ربنا يسلط عليك واحد ينتقص من عرضك وينتهك حرمتك في موطن أنت بتحب أن رب العالمين ينصرك فيه. كل ده ليه؟ لأنك أسلمت أخاك وتركته وخذلته، بل وأعنت على ظلمه. معانا تليفونات، نبدأ وناخد أول تليفون. أم كيان، أهلا وسهلا. السلام عليكم. عليكم السلام يا حبيبتي، اتفضلي. ازي حضرتك؟ أهلا وسهلا، اتفضلي سؤالك. ازي الدكتور احمد؟ الله يخليك يا رب، ربنا يحفظك ويكرمك يا رب. بصراحه انا اول مره اتكلم. لا معلش انا بالراحة، تحت متوتره أمرك. شويه. لا يا حبيبتي تحت ما أمرك، بالراحة، تتوتريش، اتفضلي. اتفضلي سؤالك. معلش انا كويسه، انا وجوزي جدا الحمد لله. الحمد لله. وطي التلفزيون بس شوية. بس المشكله ان في واحده داخله في حياتنا وانا خايفه ان يكون بيكلمها، وانا ده موضوع شاكك في دماغي وده بيحصل مشاكل ما بيني وما بينه. انا عايزه اتكلم معاه بس انا خايفه يحصل المشاكل كبيره مع بعض. انت ايه اللي خلاكي تشكي؟ ان هي حصل موقف قبل كده ان هي بقيت يعني ترن عليه وتكلم وكده، وحصل خناقه بينه وبينه، وبعد كده قال لي خلاص انا مش هكلمها تاني ومش عارفه ايه. بس انا دلوقتي هي حصلت مشكله بينها وبين جوزها واتطلقت، انا خايفه ان هي ترجع تاني تكلمه، وده الموضوع ده انا
متوترة فيه، وبصراحة أنا مش عارفة يعني أتأقلم معاه. طب ماشي، أنا يعني هي مجرد شكوك، لكن انت لا شفتيه بيعمل حاجه أيوة، ولا اي حاجه. طب ما انت مجرد شكوك. اصلا ما تلفتيش نظره للموضوع ده، يعني ساعات الواحد لما بيقول لحد ما تعملش كذا يروح يعمله، فاهمه؟ تلفتيش نظره للموضوع طالما ما فيش حاجه. يعني ما كلموش في الموضوع ده خالص. انت شفتي عليه حاجه شكي، يعني مسكتي تليفون سمعتيه بيتكلم، لا، حد هي قال لك أصلا حاجه ولا هي بس حاجه جواك انت؟ أنا حاجة جوايا أنا. تمام. الشيخ هي احمد طيب هي يقول. أصلا جاربته، يعني هي بص يا ام جاربته. كان، بص يا ام كان، انت مخلفه؟ أيوة معايا كيان. طيب جزء ربنا يخليها يا رب، يحفظها يا رب. لكن جوزك عامل ايه معاكي؟ لا، هو كويس خالص. متجوزين بقالكم كام سنه؟ ليا 2 سنين. طيب يعني سنتين ما اعتقدش ان هو ممكن يلتفت لاي حد يعني خلال سنتين، واخده بالك؟ لكن انا عاوز اقول لحضرتك انت في شويه مشاكل كده خلال سنتين لسه متجوز، يعني بحبها. دعاء مش عاجبها يعني دعاء. لا يعني اصل يعني الشيخ احمد بيقول ان يعني مثلا ان الراجل مش بيلتفت، ممكن الراجل يلتفت عادي من اول يوم يعني لكن ان شاء الله يكون جوزها. انت ليه جايه الرجاله كده يا استاذه دعاء؟ انت بتدافع عنهم بس يا شيخ احمد، لكن يعني الراجل ما يلتفتش ليه عادي، ربنا يهدي. هو بيلتفت في الحلال بس. ماشي، هي دلوقتي خايفه، لكن هي دلوقتي حالا مش ماسكه عليه حاجه، هي كان قبل كده عمل طيب الموقف ده. خلينا نقول ايه؟ نقول ان دي من بعض وساوس الشيطان، اللي هو بيبدا، دي بدايه افساد الاسره. ان هو ادخل في قلبها الشك، وبعدين شويه شويه الشك يكبر فيبقى ظن، وبعدين رب العالمين يقول ان بعض الظن اثم، يعني ان بعض الظن اثم. فما ينفعش اللي احنا المفروض نجتنب هذه الظنون. طب الظنون هتجيب ايه؟ هتجيب مشاكل. فممكن تروح تكلمه ويقول لها والله انا ما حصلش الكلام ده، فيبدا يحدث بينهما احتكاك ومشاكل وما الى ذلك. طيب هي ينفع ان هي تلفت نظره لحاجه زي كده؟ لا، هي ما تلفتش نظره لحاجه زي كده ادام هي مش متاكده. طب لو تاكدت وان زوجها ده بيعمل حاجه غلط، تبدا تنصحه لله تبارك وتعالى. لكن ما ينفعش ان هي تبدا تتتبع عوره زوجها. يعني ما ينفعش ان هي ايه، تقعد تفتش في التليفون وتقعد مش عارف ايه، خلاص الشيطان دخلها، يبقى ده شغلها الشاغل. هنا بدايه افساد العلاقات وافساد البيوت. طيب اعمل ايه؟ انت ما تفكريش في الكلام ده ادام ما شفتيش، ادام ما شفتيش بعينك، لم تتاكدي. طب وانا ينفع ان انا اتتبع زوجي عشان اتاكد؟ هنا البدايه غلط، يبقى الطريق ده غلط. امال تعملي ايه؟ اسكتي وحافظي وشوفي هو ممكن يلتفت للست دي ليه. طب ايه اللي فيها مش موجود فيا؟ طب انا لو عندي نقص احاول ان انا ايه، اكمله. لا انا زي الفل والحمد لله. اهتم بزوجي اكتر من كده، وادعو ربك سبحانه وتعالى ان هو يؤلف بين يعني قلوبكم، واسال الله عز وجل ان يديم عليكم الموده والرحمه يا رب. ربنا يهدي الاحوال يا رب. طيب معانا تليفون، معانا مين؟ ام عبده، اهلا وسهلا. اهلا يا استاذه دعاء. اهلا اهلا يا حبيبه قلبي، اتفضلي. منوره الشاشه. ربنا يكرمك يا حبيبتي. ربنا ما يحرمناش من تن والعاملين عليها والبرنامج الحلو ده. شكرا يا حبيبه قلبي، يا رب ان شاء الله معاكم ده على جايبه طول. كويسه وشكرا للرد علينا وشكرا لكم كلكم يا رب، يدومهم علينا يا رب. امين يا رب، ربنا يكرمك يا حبيبتي، شكرا على كلامك الجميل. الله اتفضلي لا سؤال. والله دي تن دي هتاخد اعلى القنوات باذن الله. ان شاء الله. الله يخليكي. ممكن اكلم سيدنا الشيخ؟ اتفضلي يا حاجه، اتفضلي يا ماما. ازيك يا سيدنا الشيخ؟ الحمد لله في نعمه، ربنا يحفظك يا رب. الله يخلي لك ويخلي لك ولادك يا يا رب. رب يا رب، ربنا يحفظك يا رب. ويزيدك علم يا رب. يا اللهم امين، اللهم بص امين. يا سيدنا الشيخ، انا عندي مشكلتين. مشكله اللي جوزي من ضمن الجواز الوحشه، لكن جوز اختي زي ما بتقول انت كويس، وزي ما بتقول الاستاذه دعاء في رجاله بعد عنك بتجيب المرض لفتاتها الا من رحم ربي. ربنا الله ونعم الوكيل فيه. المهم ان انا عيانه ورحت للدكتور نفسي، فقلت له يا دكتور ده انا في الصلاه قاعد دور واتنين وصدري دايما طابق عليا وخايفه، الاسانسير مش هنركبه. يعني مشكلتك دي مع جوزك عملت لك زي حاجه نفسيه، صح؟ ايوه يا استاذ. في حكايه التوتر بقى والنفس والوسواس والحاجات دي في الصلاه. الله ينور عليكي. حبيبتي. المهم
يا ريت سيبني، راح مسك الدواء ورماه، وقال ما يروح لدكتور نفساني يبقى معفرت. قال لك ايه؟ قال لك ايه يا حاجه؟ قال لك ايه؟ مسك الدواء ورماه وقال لي بصي صوتك بدأ يقطع. بتقولي رمالك الدواء وقال لك اللي يروح لدكتور نفساني يبقى ايه؟ معفرت؟ لا مين اللي قال لك؟ هو بيقول لك كده؟ هو ورمى الدواء يا سيدنا الشيخ. ما انت بتقولي هو السبب في التعب اهو. وما قلتيلوش؟ ما قلتي ورمى الدواء. وانت رديتي عليه قلتي له ايه لما قال لك كده ورمالك الدواء؟ رديت عليه قلت له طب اعمل ايه؟ قال لي كلم الشيخ والست اللي بتيجي في الشيخ بتعمل ندوات. كلمتهم قلت لهم انا عندي وسواس في الصلاه، بصلي 3-4 مرات واقول ان انا نسيانه النظافه، اخاف على عيالي جدا، اروح مكان اخاف ابقى قاعده كده اهو حتى لا تحصل حاجه. طب انا عايزاكي ما تقلقيش، كل اللي عندك ده يعني حاجه نفسيه، بس هي وسواس يعني، بس كلنا عندنا. انا عندي كل اللي انت بتقوليه ده على فكره، كل اللي بتقوليه ده عندي برضو، ونتيجه الضغوط. انت برضو عندك ضغوط، كل واحد ضغوطه بشكل معين، فاهمه؟ انت مثلا ضغوطك جاتلك من مثلا طريقه تعامل جوزك معاكي بشده او كده، بس مش معناها ان انت لا معقده ولا معفرطه ولا اي حاجه. يعني معناها ان دي ضغوط، والجهاز العصبي بتاع الانسان ما بيستحملش، خصوصا المرأة طبعا بتكون ايه، عشان هي عاطفية وحساسة اكتر وكده، يعني اضعف في نفسيتها. يعني هي احيانا يعني بتبقى انت اقوى. صعبان عليا جدا، بس في لكن نفس يا الوقت حاجة عايزاكي تقفي كده وتبقي قوية، ما تستسلميش للاحاسيس دي. شوفي يا حاجة، أنا بس عشان اللي بيقول والله إحنا تعبانين وبنروح لدكاترة أو أطباء نفسيين فأنت كده متعفرطة، الكلام ده غلط. لما نيجي نطلع إلى حديث النبي عليه الصلاة والسلام، اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، أنا أعتقد إن كلمة الحزن دي اللي هي الضغوط النفسية اللي بتصيب الإنسان، فيبدأ سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام يستعيذ بالله من ده. طيب النبي عليه الصلاة والسلام قال لنا، وجهنا لحاجة تانية، لما يكون عندي ضغوط أو أنا بطني بتوجعني أروح لمين؟ أروح لطبيب بطنة. طب والله أنا مش عارف ظهري وعظام وبتاع، فأروح لطبيب عظام. طب عيني هروح لطبيب عيون. طب أنا عندي ضغوط وعصبية وبتاع، فعاوز حاجة تخفف عني، فسيدنا النبي عليه الصلاة والسلام يقول إن الله ما أنزل داء إلا أنزل له دواء. يبقى ده داء ولا مش دواء؟ مرض ولا مش مرض؟ لا ده مرض. طب المرض ده أعمل إيه؟ أتجه إلى المتخصص في المسألة دي. طب مين المتخصص؟ الطبيب النفسي الشاطر الماهر. فأنا أبدأ ألجأ ليه مع الأخذ بالأسباب. يبقى إذن متعفرت ومش متعفرت ده كلام غلط، ده كلام غلط. فزوج حضرتك لما بيعمل الكلام ده إيه؟ ده غلط. الضغوط بتيجي لكل إنسان. طب هي ممكن تيجي للإنسان المؤمن مثلا ولا العاصي؟ هي ملهاش علاقة لا بمؤمن ولا بعاصي، هي ملهاش علاقة بالمسألة دي. وبالتالي الصحابة رضي الله عنهم كان بيصيبهم بعض الضغوط العصبية دي، اللي هي يبقى عندهم ضغط عصبي شديد جدا، فيبدأ النبي صلى الله عليه وآله وسلم يحثهم على الدعاء. طب الوقت ده كان الدعاء، الطب تقدم بفضل الله عز وجل، نعمل ايه؟ في أطباء متخصصين في المجال ده نلجأ إليهم. فأنا باخد بالأسباب. طب الأخذ بالأسباب سنة، وما ينفعش إن الإنسان يترك الأخذ بالإيه؟ يترك الأخذ بالأسباب. وربنا يهدي زوج حضرتك يا رب. يا رب. بس انا عايزاكي كده ايه، تبقي قويه. انت عملتي خطوه صح انك حاولتي تروحي لدكتور نفسي، لكن اذا بقى جوزك منعك فانت زي ما الشيخ احمد لا ملهاش، حتى لو منعها مش من حقه ان هو يمنعها. ولكن خلينا واقعيين، لو خلاص هو منعها ومش هيخليها تروح تاني، هي تعمل ايه؟ تحاول بقدر الامكان ان هي ابعدي نفسك عن الضغوط. يعني شوفي هو تستعيذ كتير بقى من الشيطان الرجيم طبعا، لا وتبعد نفسه في المكان اللي اللي بيبقى زوجها فيه وبيحصل فيه مشكله. تحاول انها تقوم، ما تقعدش، ما تفكرش، ما تسمعش منه الكلام اللي هو يؤدي الى الضغط العصبي الشديد ده. واخده بال حضرتك؟ مع الاستعاذه بالله عز وجل من الشيطان، مع اللي احنا نقول الاذكار، مع الصلاه. يعني ما تعيدش بقى الصلاه تاني. لو ايه قاعد يوسوس لها ده انت ما صليتيش، ده انت صليتي 3 ركعات مش 4، الحاجات دي تعمل ايه؟ شوفي يا ماما، يعني احنا عندنا في قضيه الصلاه اللي انا اعيد الصلاه كلها مره واحده دي لا، اللي انا اعيدها كلها مع بعض كده لا. امال انا اعمل ايه؟ انا صليت 3 ولا 4 يبقى 3 واصلي طب لو انا الوسواس ده متردد، يعني انا اجي اصلي في الركعه الثانيه هي الاولى ولا الثانيه؟ خلاص عرفت ان هي الثانيه، اجي في الثالثه هي الثالثه ولا الثانيه؟ في نفس الصلاه،
وده احنا يعني بيسموها كده بيسموها في الفقه المستنكح، اللي هو كثير الشك بالطريقه قوي، ده يطرح كل ذلك، يصلي ويصلي خلاص وانا الحمد لله انا كده وربنا يتقبل ان شاء الله. ان شاء الله. عشان هي يعني بتحارب وسوسه الشيطان. لا وادعي يا حاجه، ادعي، لا يرد البلاء الا الدعاء، ادعي كتير جدا واسجدي لله عز وجل، وربنا ان شاء الله يرفع عنك يا رب، وادعي لنا معاكي يا رب، ربنا يحفظك. ما تتضايقيش يا حبيبتي، وكلنا عندنا ضغوط. والله انا عندي ضغط ما انا قادر، كاسر عيني الشمال. انا بقى عندي صداع نصفي الايام دي، مهما خدت ادويه ما بيروحش، وعيني فيها الصداع، بس هنعمل ايه؟ ضغوط، كلنا مضغوطين. نعم صحيح. ربنا يشفيك يا حبيبه قلبي شفاء تام، ويشفينا جميعا شفاء تام ويشفيني يا رب. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويشفيني يا دعاء. ويشفيك يا شيخ احمد يا رب. وربنا يهديك جوزك وكل الازواج يا رب ان شاء الله يا رب. احنا هنطلع فاصل ونرجع نكمل حلقتنا، خليكم معانا. وصلنا معكم مشاهدينا لفقرة الخير اليومية برعاية مؤسسة فذكر، وإحنا الجزء الثاني بقى عايزين نكمله من حديث النبي صلى الله عليه وسلم اللي اتكلمنا عليه في أول فقرة. وبيقول: من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كربية يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. وده العدل الإلهي، مش بس العدل، ده الكرم الإلهي، لأن ذرة واحدة من أهوال يوم القيامة، اللهم عافينا يعني، لا تقارن بأهوال الدنيا كلها. برحب مرة تانية ضيفنا الشيخ أحمد. أهلا. الله يخليك يا رب، يحفظك ويكرمك ويسترك يا رب، ربنا يبارك فيك يا رب. طبعا قضية من كشف عن مسلم كربة من كرب الدنيا، يعني فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. يعني كل واحد بيعمل حاجة بيشوفها في الدنيا وفي يوم القيامة بقى كمان في الآخرة. أكيد طبعا، ده هو هيشوفها في الدنيا وفي الآخرة، والنبي عليه الصلاة والسلام قال الكلام ده، قال أهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف فين؟ أهل المعروف في الآخرة. لكن تعالي بس نقف وقفة يا أستاذة دعاء مع إن إحنا كيف نعطي؟ إحنا بندي لمين؟ الأصل لما أنا أعطي للفقير أعطيه إيه؟ أعطيه ما يتقوى به على هذه الحياة، ما يغنيه. وأنا بديله الكفاف ولا حد الكفاية؟ لما أجي أدي الفقير أديله إيه؟ كفاف يا دوبك ولا الكفاية إن هو يكتفي؟ المفروض يعني المفروض اديله كتير عشان ما يسألش الكفاية تاني. اللي هو الكفاية. فاحنا عندنا الناس دلوقتي بتشتغل على ايه؟ على اللي انا اديله قدر الكفاف. ان هو ما كان بقى ما يحمد ربنا بقى، ما كان ما يحمد ربنا. يعني ايه الحمد لله، بس هو لا، اذا اعطيتم فاغنوا، هيفضل لسه محتاج، هيفضل طول عمره فقير. طيب اي دولة واي وطن يحتاج الى ان يكون قويا، اول حاجة لازم اغني الفقراء. طيب إغناء الفقراء ده إيه؟ اللي أنت تصل إلى أدنى مراتب الغنى. يبقى شوف أنا بطلعه من الحضيض لغاية لما أخليه إيه؟ أول درجة من درجات سلم الإيه؟ الغنى. ده مش كلامي. تعالوا نشوف كلام الفقهاء رحمة الله عليهم، واستحملوني في الكلام اللي أنا هقراه ده، لأن ده الفقه اللي إحنا اتعلمناه يا إخوانا. مش الفقه اللي أنا بقول طلع جنيه و2 جنيه وشكرا، أدي للفقير 100 جنيه كل شهر. أنا مش عاوز أديله 100 جنيه كل شهر، أنا عاوز أعلمه حرفة. أنا عاوز أقول له تعالى، والكلام ده يا أخوانا قالوا الإمام النووي رحمه الله كما في كتاب المجموع، قالوا الإمام الماوردي رحمه الله كما في الأحكام السلطانية، وكتير من الفقهاء قالوا الكلام ده. بس إحنا مشكلتنا اللي إحنا لا نغوص في كتب الفقهاء ولا نقرأ في كتب التراث، وبالتالي تلاقي الخطاب بتاعنا كده سطحي. وبعدين يقول لك يا جماعة طب نعمل اديله 100 جنيه ويحمد ربنا اللي هو خد 100 جنيه. أو نشوف الناس اللي هي بتبقى يا عيني واقفة بالطوابير كده فقراء ياخدوا لا، ده انا لما بديله ما بديلوش الكفاف. احنا بقينا عاملين دلوقتي حد الكفاف. امال ايه؟ احنا هنقول الكفايه اللي هو ادنى درجات الغنى، اللي هو اول درجه من درجات سلم الايه؟ الغنى. طب اديله ازاي؟ تعالوا نشوف الفقهاء رحمه الله عليهم لما اتكلموا في المساله دي اتكلموا قالوا ايه. يعني مثلا في كتاب الاموال لابي عبيد بيقول: يدفع الى الفقير والمسكين من الزكاه ما يخرج به إلى أدنى مراتب الغنى. إن هو أطلعه من الحضيض لغاية إيه؟ أقول له بص أنت واقف على أول درجة من درجات الإيه؟ الأغنياء. ده هو في كتاب
الماوردي رحمه الله في الأحكام السلطانية، ودي سنة عمر بن الخطاب رضي الله تبارك وتعالى عنه: إذا أعطيتم فإيه؟ قال فأغنوا. إذا أعطيتم مش تخليه على طول فقير، ما هيفضل طول عمره فقير. صح. وطول ما في فقر هيبقى في تخلف، وطول ما في فقر هيبقى في مرض، وطول ما في فقر هيبقى في جهل. وده دور المنظمات المجتمع المدني والجمعيات الخيرية هنا، اللي هي تخضع للقانون، ان هو يبحثوا عن الفقراء والمساكين يغنوهم، مش لدرجة الكفاف. طيب ايه كمان يا اخوانا؟ التقدير ده ازاي؟ انا اقدره ازاي؟ يعني واحد قاعد في الريف الجواني، وواحد قاعد في القاهرة، وواحد قاعد في مدينة متوسطة، ادي ده 100 جنيه وده 50 جنيه وده، ولا انا اقدرها ازاي؟ اقدرها ازاي؟ يقول العلماء، الامام الماوردي رحمه الله يقول: يا اخوانا، واما تقدير العطاء فمعتبر بالكفايه. طب ازاي يا اخوانا؟ ازاي الكلام ده؟ شوف يا اخوانا، الامام ابن قدامه يقول ايه بقى عن الفقراء: يعرف قدر حاجتهم، يعني اهل العطاء دول وكفايات، يزداد ذو الولد من اجل ولده. ده واحد عنده عيل فاديله على قدر طب ده واحد عنده 2 ازود. طب ده واحد، شوفوا درجه انهم مصر يقولوا ايه: ده الراجل عنده فرصه، يقول لك اديله الاكل الفرصه كمان. يعني تديله ياكل هو واولاده واجل الايه؟ واجل ده ديننا يا اخوانا، ده ديننا وده الفقه بتاعنا. طب يلا يا شيخ احمد نشوف مع مشاهدينا كده اول تقرير خير ومؤسسه فذكر. تقدر ما تسيبش اياه. كنت يعني انا شفت ايام احمد الله، بس بقول يا رب ما كنتش جازتني بعينيا ولا كده يا رب. ايه انا مال عينيك؟ ما عليهم ميه بيضاء. ميه بيضاء. الاثنين نديلهم سنه، مش كده الفتح زي يكون بفتح ميه والحاله على كده. عايشه منين دلوقتي؟ يعني انت البنتين جوزتيهم؟ ايوه عايشه. ابني برضه بيستهزأ مثلا يصدق. ابنك اسمه ايه؟ اسمه مظهر محمد عبد العزيز. مظهر محمد عبد العزيز. عنده كام سنه؟ انا جبت حق ودخل عنده 40 سنه؟ ولسه متجوز؟ مش ما هو عارف كده، هو عارف كل حاجه وعارف البلاد اللي فيها. اللي بيشتغل بيه بيصرفوا عليكي؟ بيصرفوا مثلا في البيت، اللي خده بيتأجر له بناطيل يصلحهم، حته بهيمه يسترزق له من دهر مثلا قرشين وانت قرشين وانت قرشين. ماشي. انت مالكيش معاش؟ ليه في المعاش بتاع تكافل؟ تكافل وكرامه بتاع الرئيس؟ تكافل وكرامه دي بعتها لنا السيسي من عنده. قال دي مساعده ثاني على التامينات. الهي ينصر هو والجيش. الهي ما نشوف حاجه وحشه ونسمع كده عليك كده سمح فيا السيسي، ولو امثلك اكلمه ولا اكلمه. لو هو بيشوفك دلوقتي تقول له اقول له ينصرك على مين يا عديل، ما يكتفيك شر ايات الزمان.
ويبارك لنا فيك ويبارك في الديس كله، يا رب. مش في مصر كلها على اجمعين. هو الراجل معلش عمل حاجه وحشه. الراجل عمل عمايل، عمال يقول الغلا والغلا والغلا منه، الغلا ما وماله، الغلا متخلف من كتر الخليج يجيب له بيحمل. بس صحيح في الله يعني لما ياخد باله فيه شوي في اي حاجه، الغلا دي مش مشاكل. لما يبيع مثلا انا في اللحى اهو وبيبني بيزرع ويقلع، والزرع بيبقى مش جايب همه. طب ما هو مضطر مش هيزرع، مضطر هيزرع. لكن لما بيبيع غالي بيستدفق بعض. ما تحط حته شويه كده ربعيه حاجه. طب انت في السن ده انت محتاجه تشتغلي، قادره تشتغلي؟ لا ما اقدرش اشتغل، واحنا ما نعرفش نشتغل. طب ايه قالوا لنا هنا شيخ البلد قال لنا الحاجه زينب اكتر حد محتاجه مساعده، وقفوا معاها. انت دلوقتي نقدر نساعدك ازاي؟ واللي بيشوفوا فيك يساعدك ازاي؟ ما هو انا معاكم المساعده ربنا. مثلا لما تجيبوا لي حاجه زي دي كده، ابني هيوكل، هيزبنا منها من وراها تولد. حاجه ايه؟ مثلا خروفين كده، يعني اللي قدرتوا عليها ربنا حول يديه. يعني انت مش عايزه فلوس؟ لا ما يعني الفلوس، ما انتوا بيقولوا مش هيدوا فلوس. هيدوا يجيبوا حاجه. يجيبوا حاجه. ولما تجيبوا الحاجه مش وحشه، ده الوحشه ده حلوه، هتبقى حلوه لنا احنا وليا انا وابني. ابني هيوكل وبيتأجر وبيزرع، وانت هتراعيهم يعني؟ وانا هراعيهم. ما عندنا حوشنا بيتنا جوه واسع، نسيبوا فيهم يزرعوا فيهم نسترزق منهم. يعني انت كل اللي محتاجاه نقدر نساعدك بيه نعجتين اهو كده، وان قدركم ربنا وحوش زي بعض يبقى كده من عندكم انت. يعني النعجتين عايزاهم عشر عشان يخلفوا عندك. اهو كده، واحنا هخليهم ابني تبيعي خلف. تسميني يعني ربنا يكرمهم ويولدوا عندك، تسميني الخلفه وتبيعيهم. عليك نور، ليك جبت الفايده. يرزقني من وراهم بحوليه، يرزقني الجيب بتاع بحوليه اكبرها وابيعها، والراس تقعد سيبها لي تخلف عندك تاني، تخلف تاني وتاني ونقصر من وراها. بفكر انا يعني ده حاجات بتاع ربنا، يعني واحد بينكر في ربنا. لان عريتها سلمونا بهايم ديك السنه من زمان، يعني ما زال اثرها عام ان شاء الله. ان شاء الله يعني حرصنا على راس الكبيره، بس الغلا والايجار وقوت المي مش كسر عن حاجه. فانت عايزه تقف على رجلك تاني. كده مثلا يسقي زرع ويجيب كمان ويجيب رايح وجاي ويجي يبيع الشغله اللي يبيعها ما بتكسرش منها حاجه. ما بيتبقالوش حاجه بعد زرعته. ما بيبقاش، ما انت في الغلا والميه والكمام والدو والايجار غالي حاجه. الجراد بكذا 5 خد و5 6 قريش، 7 قريش 8 قريش، شوف قد ايه بتقعديها في السنه. وشوف بقى وراهم الميه وراهم دو وراهم وعمل ما بقاش فيه جوه الواقع. دي حكايه الحاجه زينب زي ما قلنا في بدايه الكلام، بسيطه حلمها ابسط. عرفنا حكايتها اللي هي ربنا يديله. احنا ان شاء الله ربنا قدرنا مع اهل الخير وننفذ لها حلمها زي ما فهمنا منها اللي هي محتاجه نعجتين، اللي هي انثى الخروف عايزه 2، ويا سلام بقى لو الاثنين دول عشار عشان يولدوا عندها. انا كل ما اصلي في الفجر هدعي لكم والله يا رب بطلبها مني وطلبها من ربنا، اني كده في عز ما احلاها نوم تجاوبني صلاه الفجر. والله بفتح زي يكون حد بيجوعني، ابقى نايم وزي يكون حد بيجوعني. ان شاء الله ربنا هيديك حلمك. والدعوه من عند الله بيني وبين ربنا وبين فرض الصلاه ده ما فيهاش حجاب ان شاء الله. اكيد. وابني غلبان على قد ما يتصور، وهو ده عارف بلادنا وعارف. اكيد كلامها البسيط وحلمها الابسط يوصل لحضرتك والاهل الخير اللي هيشتركوا في مؤسسه فذكر، يبعتوا لنا بالاسم كده يقولوا احنا عايزين الفلوس دي، او احنا عندنا النعجتين دول وصليهم للحاجه زينب، او الحاجه زينب عايزين توصلوا لها الارقام اللي ظاهره قدام حضراتكم ديت مفتوحه. انا بقول لهم الارقام اللي ظاهره قدام حضراتكم، اتصلوا بينا وتقولوا عايزين توصلوا للحاجه زينب بنفسكم وهنوصلكم بيها. هي موجوده في قريه الفقيره في محافظه بني سويف. اكيد ست جميله وطيبه وحلمها البسيط حاجه بسيطه قوي نقدر نساعدها بيها ونساعدها على عيشتها، على ابنها اللي عدى ال 40 سنه وما اتجوزش عشان واقف مع والدته.
النعجتين بصراحة أنا مش عارف تمنهم كام، بس أكيد مش كتير، يعني أكيد تمنهم مش كتير. فلو كل واحد شارك أو قال أنا هجيب واحدة أو كل 2 يدخلوا في واحدة، أكيد هنجيبهم لها ونفرحها وهنشوف معاها الحلم وهو بيكبر إن شاء الله وجبر الخواطر. اتصل بينا على الأرقام التالية 012 77 67 97 88 أو 010 500 55 99 8 وهيوصلك مندوبنا لحد باب البيت. شفنا الحاجة زينب يعني جميلة جدا، كلامها جميل وكل أمنيتها في الحياة كفالة. هي دي الكفالة اللي احنا كنا بنتكلم فيها قبل التقرير. كنا بنقول يا اخوانا إذا أعطيتم فأغنوا. أغنوا إيه بقى؟ اديله ما يكفيه. طب إيه بقى؟ هي طالبة إيه؟ هي لا طالبة فلوس كل شهر ولا بتاع. ممكن يا اخوانا غنمتين، اللي عنده خروف غنماية بقى اللي هي نعجة يعني، يقول لها والله أنا هتبرع بالاتنين. واحد يقول لها هتبرع، واحد يقول والله أنا هروح أتبرع ب3 4، يعني مفيش مشكلة. دي الكفالة اللي ربنا ذكرها في القرآن لما قال وكفلها زكريا وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل هي دي الكفالة. ولذلك يا اخوانا وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. انت كده أغنتها، انت كده قلت لها يا حاجة خلاص انت مش هتمد ايدك بعد كده. وبالتالي ده دورنا احنا. مين يا اخوانا يقول أنا جاي في الخير ده؟ مين معانا يجي يقول والله أنا طالع الطلعة دي بفضل الله عز وجل، أنا هطلع بقى مع مؤسسة فذكر، أنا هتبرع بالغنماية دي، واحد يقول أنا هتبرع بيها 2، واحد يقول 3، واحد يقول أكتر، واحد عاوز يجيب حاجة أعلى من كده، براحتكم مفيش مشكلة. لذلك الصدقة دي قبل أن تقع في يد الفقير تقع في يد الله سبحانه تبارك وتعالى. فالله عز وجل يخلف عليك بالخير، والله عز وجل يكرمك، والله عز وجل يعطيك، والله رب العالمين يبارك لك ويبارك في صحتك ويبارك في أولادك وستجد خيرا كثيرا. أنا بس عاوز أقول لكم يا إخوانا صنائع المعروف دي تقي والله مصارع السوء والآفات والهلكات. احنا بنشوف قدامنا، شايفين الواقع عامل ازاي، وشايفين بلاد كتيرة جدا بتقع. احنا محتاجين اللي احنا نقف بقى. طب محتاجين اللي احنا نقوى، محتاجين اللي احنا طب هنقوى بايه؟ احنا يا اخوانا نبدأ نقوى بإخواننا وبأهلنا الضعفاء. ولذلك سيدنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إنما تنصرون وترزقون بضعفائكم. طب ازاي يا رسول الله؟ قال بصلاتهم ودعائهم. لما تبدأ تتصدق عليه ويقول لك روح ربنا ينصرك، روح ربنا يكرمك، روح ربنا ما يفقرك، روح ربنا ما يوقعك في ضيقة. عارفة الأدعية بتاع أهالينا دول الطيبين؟ هو ده. فأنت ربنا هيكرمك إن شاء الله. مين جاي ودلوقتي حالا ويتصل بمؤسسة فذكر ويقول لهم أنا طالع الطلعة دي، أنا إن شاء الله لازم أكون أول من يكفل الحاجة زينب، وأسأل الله عز وجل أن يتقبل منا جميعا يا رب. آمين يا رب. احنا هنشوف دلوقتي آخر تقرير في فقرة الخير ومؤسسة فذكر، وبعدها نطلع فاصل. خليكم معانا بعد الفاصل. النهارده نازلين نحتفل مع اهالينا ونديهم علبه حلاوه لمولد النبي. هتبقى حاجه بسيطه نفرح بيها اولادنا واخواتنا واهالينا في قريه الفقيره في محافظه بني سويف، ونقول لهم كلهم كل سنه وانتم طيبين. تعالوا معانا. في طريق الخير ما بنتأخرش، خلي ايدك معانا، والسكة طويلة ما تكملش غير بمساعدتك. في ناس محتاجة ما تتسابش ومساعدتهم أمانة، فرحتهم دي ما تتقدرش، دول مفتاح جنتك. في طريق الخير ما بنتأخرش، خلي ايدك معانا، والسكة طويلة ما تكملش غير بمساعدتك. في ناس محتاجة ما تتسابش ومساعدتهم أمانة، فرحتهم دي ما تتقدرش، دول مفتاح جنتك. فذكر طريقك لخير في الحياة، فذكر طريقك لبر النجاة، فذكر طريقك لخير في الحياة، فذكر طريقك لبر النجاة.
شارك معانا واتصل بينا على الأرقام التالية: 012 77 67 97 88 أو 010 500 55 99 8، وهيوصلك مندوبنا لحد باب البيت. وصلنا معكم مشاهدينا لفقرتنا الطبية، والنهاردة هنتكلم عن موضوع بيسبب حيرة كبيرة في بيوتنا. ابني عنده اللحمية، أشيلها ولا لأ؟ ممكن تتعالج؟ طب أشيلها إمتى؟ نفس الموضوع بالنسبة لللوز طبعا. علشان كده احنا مشرفنا النهاردة الأستاذ الدكتور توفيق الخولي، أستاذ الأنف والأذن والحنجرة، كلية الطب جامعة الأزهر، وأستاذ ورئيس وحدة الأنف والأذن والحنجرة بمجموعة إيجي كلينيك، ودبلوم جراحات الليزر في الأنف والأذن والحنجرة، دبلوم التعليم الطبي والصحة الإلكترونية، أحد المشاركين في مشروع الدلائل الاسترشادية في الأنف والأذن والحنجرة وطب السمع والاتزان والتخاطب بجمهورية مصر العربية. أهلا وسهلا بك يا دكتور. أهلا بك يا أستاذة دعاء، وأهلا بحبايبي المشاهدين. أهلا وسهلا بحضرتك، منورنا. موضوع بقى اللوز واللحمية الأول، يعني نشرح للمشاهدين هم إيه ومكانهم فين ومشكلتهم إيه وفايدتهم، برضو أكيد ليهم فايدة في الجسم. تمام، سؤال جميل أوي حضرتك. وأول حاجة الحقيقة اللوز دي عبارة عن كتلة من الغدد الليمفاوية، ودي بتكون إحدى والدايرز، حلقة والدايرز، ودي سبحان الله ربنا سبحانه وتعالى حاططها في ممر الهوائي الأكل، أكنه ممر شرفي. أي أكل إحنا ناكله أو هواء ناخده يبقى لابد إن هو يتاخد منه عينة عشان الجسم يقدر يقاوم لو في أشياء ضارة. فاللوز واللحمية بتلعب الدور ده. يعني هي مهمة جدا طبعا. حاضر. امتى بقى تسبب مشكلة أو نضطر إن احنا نستأصلهم؟ احنا بجمهورية مصر العربية وضعنا الدلائل والاسترشادات في مشروع قومي. حضرتك لو في التهابات متكررة، والالتهابات المتكررة دي قد تكون 7 مرات في سنة أو 3 مرات في 5 سنين أو 5 مرات في 2 سنين، ده اللي موجود بجمهورية مصر العربية. وأحيانا لو في عند شخير الطفل بيشخر أو بيجيله انسداد واختناق في الليل نعملهم. نادر جدا ما يكون طبعا في الكبار لو كان في حالات أورام. تمام حضرتك. أو دلوقتي الحقيقة دلوقتي طبعا وخصوصا ما بين السيدات الرائحة اللي مش طيبة بالفم الحقيقة بتنتج عن الالتهابات المزمنة في اللوزتين، تكون حصوات، تكون أكياس دموية. فوقتها حضرتك بنعمل نستأصل اللوزتين بمصر. ماشي. هل في مثلا تحاليل معينة بتتعمل؟ حضرتك التحاليل يعني المتبع اللي هي تحاليل العادية اللي هي بنقول على صورة الدم الكاملة، زمن النصف والتجلط، سرعة الترسيب. ده الحقيقة ده يعني التحاليل دي روتينية لأي عملية احنا بنعملها في جمهورية مصر العربية. ثم حضرتك بقى في تحاليل خاصة بالمريض، لو هو مثلا عنده ضغط لا يبقى نعمل له حاجة معينة، لو عنده سكر نعمل له سكر، لو عنده كبد نطمئن على الكبد، لو في شكوى في الكلى نعمل تحاليل الكلى. فيبقى التحاليل المتبقية حسب حالة المريض نفسه. يعني التحليل الاولانيه اللي حضرتك قلتها سرعه الترسيب بالتالي ده روتينيه اشهرهم صح؟ عشان للجميع. نتاكد هل هي اثرت على الجسم بطريقه سلبيه ولا لا؟ بالظبط كده. نمره 1. نمره 2 في انزيمات تقريبا لو عاليه. لو انزيمات الكبد حضرتك عاليه يبقى في مشكله في الكبد، لابد ان تعالج ويتاخد بقى الطريق بتاع الكبد، يتعمل له سونار، يكون معاه دكتور الجهاز الهضمي يشوف ايه المشكله عنده في الكبد. لو الامر بسيط بيعالج وبنعدل نعمل عمليه ثانيه باذن الله. طيب انت عارف يا دكتور برضو حضرتك بتقول مثلا بالنسبه هنا لمصر يعني سائد بين الامهات انه احسن ما نعملش عمليه اللوز للولاد، لان هي بتحميهم برضو بعد كده لما بيكبروا من ادوار ممكن تجيلهم، الادوار المتكرره. نعم. هو احنا قلنا في كرايتيريا ان احنا نعملهم. اولا تبقى هي التهابات مزمنه. التهابات مزمنه بعد الفحص الطبيب بيشوف حجم اللوزتين مختلف، بيشوف فيه الغدد الليمفاويه في الرقبه، بيشوف فيه ان هي اثرت على المفاصل، اثرت على القلب، اثرت على الاشياء دي. وتكرار الالتهابات لو الكرايتيريا دي موجوده حضرتك يبقى وجودها ضرر عن عدم وجودها. وهو يأتي هنا دور الطب. دور الطب ايه حضرتك؟ ان احنا كفه ما بين الضرر والنفع.
فاذا عم النفع بنقول نعمل، لو عم الضرر يبقى ما بنعملش. فهي عمايلها الحقيقه لو اتخذنا الحيطه واتخذنا فعلا اجراءاتنا المظبوطه لا بتفيد الطفل الحقيقه اكتر ما تضره. طب العمليه اللوز يعني زمان المعروفه ان هي بتتعمل كجراحه بالطريقه التقليديه الجراحيه. بنقول عليها اللي هي الدايسكشن ميثود. الحقيقه دلوقتي ربنا انعم علينا بالليزر، موجود في الليزر، وموجود عندنا جهاز اسمه الكوبليشن، وموجود عندنا التردد الحراري. الجراحات دي كلها بنقول عليها هوت سيرجري خلاف الجراحات التقليديه. دي الحقيقه يعني افضل من الجراحات التقليديه بما فيها طبعا درجه الحراره بتبقى قليله، وزمن زمن العمليه نفسه بيبقى طويل شويه، لكن بيبقى فيه امان. الحقيقه بتبقى الامور طيبه مع الجراحات المتقدمه، وخصوصا التردد الحراري، الليزر، الكوبليشن، وبيبقى ليها الحقيقه ليها انديكيشن لانها طبعا بتبقى اعلى سعرا من الجراحات العامه. طيب يعني يا دكتور دلوقتي الجراحه الحديثه بالليزر دي بقت اسهل يعني بالنسبه مثلا للمريض بقى نفسه، ايه الفرق؟ يعني حضرتك بتقول ان هو تكنولوجيا جديده وتكنيك احسن، طب احسن للمريض في ايه؟ احسن للمريض فتره النقاهه بعد العمليه بتبقى قصيره، الالم بتاعها بيبقى قليل، بيعرف يزود نشاطه بسرعه، بيرجع لعمله بسرعه. طيب في بقى حاجه تانية، هل مرتبط موضوع اللحميه باللوز ولا دي عمليه ودي عمليه؟ لا الغالب الحقيقه احنا لحد قبل سن البلوغ اللوز هي بنت عم اللحميه، فغالبا الاثنين بيبقوا متضخمين مع بعض. نادر جدا ما تبقى كل حاله سيبرت لوحدها، اللحميه لوحدها واللوز لوحدها. لكن احنا بيتم تقييم اللحميه بالاعراض وبالكشف الطبي وبالاشعاعات. لو وجد الحقيقه اكثر من 90% من حالات اللوز بنعمل معها اللحميه، وخصوصا وجدنا لقينا ان في علاقه وطيده جدا ما بين اللحميه وحجمها، او سواء تكرار التهاباتها بالارتشاح خلف الطبله وضعف السمع. فوجدنا احنا حقيقه لو شلنا اللحميه لوحدها بنلاقي الطفل بيخف من الارتشاح خلف الطبله. فالحقيقه يعني حاجه طيبه جدا ان احنا لابد ان احنا نقيم اللحميه قبل ما نشيل اللوز. يعني ممكن وجع الودن عند الاولاد يكون ليه علاقه بموضوع اللحميه واللوز، وخصوصا تحت سن البلوغ. من اول 3 سنين لحد 12 سنه الغالب بيبقى فيه سبب في اللحميه. فلابد حتى لو احنا جينا نعالج الاذن الوسطى او نعالج ارتشاح خلف الطبله، لابد ان الطبيب ما يهملش اللحميه، يشوف دورها دور فعال جدا وقوي جدا. طب يا دكتور السن بقى المناسب لاجراء مثلا عمليه اللوز؟ هو الغالب المتعارف عليه اللي هو بعد 3 سنين الحقيقه. بعد 3 سنين مش صغيرين يعني 3 سنين ده لسه هو احنا قلنا حضرتك اهم حاجه في مصر تكرار الالتهابات والاختناق اثناء النوم. لو الاختناق اثناء النوم وجد ان في بعض الاطفال اللي هي حجمها بنقول عليها كيسنج تونسل، حجمها كبير جدا، او جريد 5 برودنزينسكي، بيحصل اختناق، فالطفل ممكن الطفل يتوفى، وذكرت ان حالات وفيات من اللوز. فعشان كده حضرتك احنا مش هنسيبها لحد ما تكبر او بالحجم ده. فوقتها لابد نعملها حتى لو ما فيش التهابات. يبقى احنا هو دلوقتي 2 بيلر اللي احنا بنشتغل عليه، يبقى اما تكرار الالتهابات يا اما الانسداد الاختناق اثناء النوم. ولحد بقى سن كام؟ يعني ممكن البدايه كده من 3 سنين لحد سن كام؟ الغالب يعني 15 20 سنه، لكن لحد الطب 15 دايما 20 سنه ولا دول كده يبقوا كبروا؟ لا مش كبار حضرتك، لكن كده الطب مش كبار، لكن الطب حضرتك عودنا ان ما فيش عندنا سوليد رول، لا الطب دايما في حاجات راريتي. ذكر ان احنا في بعض الحالات 60 و65 سنه عملنا لها لحميه، عملنا لوز وطلعت لوز عاديه ما طلعتش اورام. فيبقى احنا عندنا في الطب لا لازم يكون في اكستريمز، يبقى لابد ان انا اهتم بشكوى المريض واكشف على المريض بطريقه طيبه ودقيقه. الامر اتضح ان هو يعمل اللوز او يعمل اللحميه وهيستفيد منها، وقتها ممكن نعملها. يعني معنى كلام حضرتك ان هي ملهاش سن؟ لا الحقيقه انا ما بحاولش ارتبط بسن، انا بعالج مريض، انا مش بعالج سن الحقيقه. يعني احنا بنعالج مريض، فالمريض لو في احتياج للعمليه واي نوت نعمل، ناخد احتياطاتنا، ناخد تحاليلنا،
نجهز المريض كويس للعمليات ونعمل العمليه. يعني حضرتك شايف ان من 3 سنين ل 20 سنه ده خلاص ده الطبيعي؟ ده الطبيعي اللي ما فيهوش اي اللي احنا كلام. متعارف عليه الحقيقه. متعارف ان احنا نعمله ما فيش اي مشكله. ولكن كمان بقى فوق السن ده لحد 60 سنه حتى ممكن نعملها، وخصوصا هنيجي بقى في الكبار ايه اللي بيحصل بقى في الكبار. في الكبار بقى طبعا امراض تانية. الامراض التانية بقى الشخير حضرتك. وحضرتك انت عارفه معظم بقى الشخير وحالات ياما حالات انفصلت بالنسبه لموضوع الشخير. فده الحقيقه ده يعني حل جميل جدا وبسيط. لو اللوز هي اللي عامله مسببه الشخير خلاص نعمل. عشان كده احنا اي لوز في سن كبير لابد ان احنا الكشف الطبي الدقيق والفحوصات الكويسه مع الاخذ بالاعتبار شكوى المريض ونمشي ورا الحاله. كتير جدا جدا بيتحسنوا موضوع الشخير بعمليه اللوز. وممكن نعمل مع اللوز تجميل كمان لسقف الفم حديثا، حاجه تسمى فارنجوبلاستي او لاترفارنجوبلاستي. الامور بتجيب نتائج هايله جدا جدا وتبقى الموضوع سهل جدا وحافظنا على الاسره. ايوه يعني حل كويس يعني. لو حد راجل وبقى كبير او يعني حتى ممكن ستات، صح؟ ممكن ست او راجل يكون عندهم المشكله دي، يكون عندهم الشخير طبعا ده. وبنعمل العمليه في الفم ده بتبقى طيبه جدا والحاله تختفي وتنام بطريقه سلسه وتبقى حالتها الطبيعيه رجعت تاني والاسريه حافظنا عليها. طب يا دكتور ازاي نحافظ بقى على اولادنا مع دخول بقى فصل الشتاء على موضوع اللوز ده؟ اول حاجه حضرتك احنا دايما في الاطفال، انا كنت الحقيقه يعني الاطفال دي يعني دي فلذات اكبادنا وده الظهور وبراعم الصغيره لابد نحافظ عليها. ان احنا طبعا حضرتك الغسل الايد قبل الاكل وبعد الاكل ده مهمه جدا. بعد الحمام مهم جدا. التغذيه الصحيه المناسبه وخصوصا وجبه الفطار اللي معظم الاطفال الحقيقه في مصر ما بياكلوهاش، لا دي مهمه جدا جدا. لابد ان احنا ناكل كويس. ياخد سندوتشاته معاه، تقيه من البرد، اللبس اللي هو المناسب للاطفال عشان ما يجيلوش نوبات برد. في حد من الاطفال عنده نوبات برد يحاول يبتعد عنه. واهم حاجه الحقيقه التغذيه الطيبه. وقت الطفل حضرتك ما يشتكي، مجرد ما يشتكي ناخده للطبيب المختص ويتم الكشف عليه ويتم اخذ العلاج المناسب. طبعا دكتور توفيق حضرتك من الاساتذه الموجودين في مجموعه ايجي كلينيك، ان شاء الله انتوا تبقوا على طول معانا في البرنامج نستفيد من خبراتكم. الحقيقه مجموعه ايجي كلينيك بتضم نخبه طيبه من اساتذه الجامعات المصريه ومختلف الجامعات، جامعه الازهر، جامعه القصر العيني، عين شمس، اسكندريه. الحقيقه كلنا اساتذه جايين نخدم المريض خدمه متميزه بعد اجراء الفحوصات المناسبه لحاله المريض. فباذن الله تعالى تكون صرح وانطلاق في مرحله الطب. ده احنا مش كده وبس، احنا احلامنا كمان ان احنا هنعمل كونكشن مع المستشفيات خارج القطر العربي، وباذن الله تعالى نكون موفقين ان شاء الله. ان شاء الله ربنا يوفقك يا رب. ونورتنا يا دكتور، شكرا لحضرتك. شكرا يا استاذ دعاء، وان شاء الله يبقى في بينا سلسله من تعليميه من الانف والاذن وسلسله تشويقيه باذن الله تعالى. باذن الله. نراكم على خير حبايبي الاعزاء. شكرا يا دكتور لحضرتك، نورتنا، وشكرا لكل مشاهدينا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.